ما بيجي على بالي افتح، بس بفتح يعني هيك بس عشان ال explore. لازم تفتح كل يوم. فهمت عليك. شدوا تكبيس يا اخوان، حتى لو ساعة، ساعة ونص يعني، بس ما تفتح كثير يعني، بس ساعة ونص. وصل لي 15 دقيقة فاتح. بس كل يوم اقل شيء ساعة، ساعة ونص اقل شيء يعني، حتى لو ما لك خلاق بس افتح ساعة ونص. هلا نص ساعة بسكر. حلو. حلو ال make up. بعقد، فكرته فلتر انا بالاول. لا لا لا. هذا هذا انت مساوي. ما شاء الله يا اخي، ما شاء الله شاطر. حلو. شكرا شكرا يا عمر. خالد شكرا على الوردة. علي انطر شوي بعدها. هلا حبايبي وردي وردي يا حلوين. حياك يا عبد الله يا welcome. حبايبي ضرباتكم على ال triple. ضرباتكم يا اخوان، ضرباتكم. ولعلي صارت تفهم فيها. حلو ما بدي وينه نور؟ نور ما عم يفتح، وينه؟ اختفى. شو له فكا؟ طمن لي عليه ليكون صاير معه شيء ولا شغله عامله. هلا بحكي بس هيك. ايه قول له انشغل بالنا عليك، وين الغيبة وين الهاد، استفقده. طيوبة هو. فديتك شكرا يا عمري. هلا في كلنا نكبس score نا ما كتير فرق يعني. ضرباتكم يا اخوان، شدوا نحكم. جيبوا لنا score نحكم يا حبايبي. welcome عبد الله. فديتك شكرا شكرا يا user. كيف الحياة معك؟ والله تمام ماشي حال. وانا كمان. كل علاوي كل على الشنار لنور. okay okay. يا هلا welcome عبد الله. تكبيساتكم يا اخوان، تكبيساتكم. شو بتعمل انت بدك تضل عنك live مين؟ شو بتعمل ضل live عندك 100؟ ايه بطلع بنزل عادي 100 200، بنزل لل10 لل20، بطلع لل100 عادي. عندي ايام بطلب بورصة انا. بس شو بتعمل؟ ولا شيء، ببدل ملابس على ال live يعني، بس بلبس هاي الكنزة، هاي الكنزة بشوف بس، ما بعمل شيء يعني، ما بعمل شيء. انا على فكرة هلا بعد من صدر انت عندك عضلات. هوني. لك شو بك يا كرمال، بدك تاكلني انت؟ بنط علي قاعد، بنط على كتفي. رح يصير 101 ولا؟ بوبو. هذا قبل كنت اخذ امين وهي السوالف وهي القصص، مكملات غذائية، لهيك عندي العضلة كبيرة. ايوه. نايتريكس وهيك. في واحد كان هيك معضل، لعبت انا وياه جيم، فلعب براسي، اعطاني المكملات هي، فهذا العضل طلع بسبب هاي الشغلات. Yeah, I got you. مين خسرك ونيتك؟ بروحوا بيجوا. حابب تزيد؟ مثل ما بدك، إذا بدك فل عادي. يلا بنلعب لنا جولة. okay. بلكي حكمناك. انت بدك تحكمني خيب، خلص اذا خلص بلا بلا هياطة. اللي عندي بيعصبوا هلا. يلا خليهم يعصبوا. حكمني اتحداك. وانا ما الي فكرة، انا خوف. حلوين الحكم من 2000، خلينا نحكم لهالمتهالك. شدوا شدوا يا اخوان، ضرباتكم يا اخوان، تكبيساتكم. حلوين اول هجر باثنين، بدنا 1000 وبنحكمه. كبسوا. double حبايبي ال double. شو بك يا كمان ما عم تعرف تقعد؟ شو بدك؟ ما عم يهدى الولد هذا. يمي يمي. welcome عبد الله. عبد الله خلينا نحكم ولا ويلو؟ اتركني بحالي. احكام احكام، بدنا نجلدك، بدنا نجلدك يا ويلو، بدنا نحكمك حكم حكم. بوبو انا بدرس او بشتغل؟ انا مخلص الشغلتين، مخلص هاي مخلص هاي. ولا شو اشتغلت؟ مخلص هاي ومخلص هاي، يعني مشروعنا فتنا مشاريع كثيرة وفتنا وخلصنا ده، خلصنا الدنيا كلها. قد ايه عمرك؟ بعدني صغير مو كبير، بس يعني خريج architecture design، هندسة معمارية. graphic design؟ عملت ها؟ graphic design؟ لا architecture، بنايات عمارات. انا بعمل graphic design. حلو. شو هذا كرافت؟ ايه كرافت. اها. مثل رسم بيوت. اها. لا نحن كان عندنا المعماري وكان عندنا ال interior. بتعرف كيف يعني برسم؟ بترسم قواعد البيت، يعني شو بده البيت ليك ما يتعمر، هذا هو. حلو، جميل جميل. yep. تخرجنا من الهندسي، فتحنا صالون حلاقة، بعدين سكرناه فشل، فتحنا صيدلية سكرنا، فتحنا مغسلة بعناها، فتحت شركة تخليص معاملات نصب علي فيها. كمل ولا أظني ساكت؟ خليك ساكت، ما هي فضايح. يعني هذا الشغل ما شغل، يعني قطعناه، يعني خلصناه، فهمت كيف؟ هلا انت شو عم تعمل لكن؟ على TikToker حاليا اسهل شيء. عم تطلع؟ مو كتير يعني، مصروفه هيك بس اشي خفيف يعني، مو هلا شغل. فكر هلا انزل على سوريا، اعمل لي هيك شي شغله هنيك، دوب البلد صارت تمام. عم يلقطوا النوع، عم يلقطوا الشميلات نضب. هذه بنلزق اللحية بننزل، وين المشكلة؟ خلي اللحية لكن انزل احسن ما يلقطوك. ما بتطلع اللحية. وربط شعرك كل وقت. المشكلة شعري كثيف كمان انا. شعري كثيف يعني ما بالربط، هاي الفكرة. وانتي شو درست؟ شو شغال؟ شو بتساوي بدنيتك؟ درست لصف الثامن مدرسة، بعدين فتت على معهد، فت محاسبة بس ما كملت أول سنة، فت تاني سنة ما كملت، هالسنة فت محاسبة بس ما مشي الحال، ففت graphic design، فمكمل graphic design. جميل جميل. عم تدرس على البرامج وهيك ولا؟ على ال computers. حلو. في اشتغل على ال Revit، ال Revit منيح. اشتغل ال CAD عادي بسيط، هذا ال CAD AutoCAD. اشتغل على ال Revit، ال Revit بفيدك. ها؟ بس انه اغلب الاوقات عم نشتغل بس على الوراق، يعني عم نرسم هيك. على الفاضي البرامج، هي كله برامج يعني، كله اكثر شيء ركز على البرامج، ما تركز على الورق والقلم والسوالف، هاي كلام فاضي. ركز اكثر شيء على البرامج، احترف البرامج. وقت تكون بال CV بيقولوا لك شو البرامج اللي بتعرف عليها، شو المؤهلات، تكتب لهم بعرف Revit، AutoCAD، 3D Max، Rhino، السوالف هاي، مدري اذا طلعت برامج جديدة وهيك يعني. واشتغلت اكثر من ثلاث شغل، اشتغلت محل ثياب، واشتغلت شو اسمه اونلاين، كنت عم ساعد رفيقتي، وكمان اشتغلت شغل ما فيني احكي. شغل حلو، المهم انك تطلع فلوس كيف ما كان يكون، المهم يكون الشغل نظيف. بس انه الشغل نظيف هو. إذا عجبك الشغل وكان شغل نظيف اشتغله، ولا تهدى معلم، شد. يا ويلو شو إذا فيه رزقة. انطلق، شغل مو عيب. بدك شي عمري؟ يلا السلامة. Bye. Bye bye bye.